السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم إيه؟ فيديو جديد النهاردة. الأهلي يكتسح الداخلية 4-1 كالمعتاد. الأهلي الماتش اللي فات مع طلائع الجيش فاز 4-0، النهاردة مع الداخلية فاز 4-1. الماتشات كلها متتالية مع الأهلي، مفيش فاصل حتى ياخدوا فيه نفسهم، لكن لاعيبة الأهلي رجالة ومعودينا دايما إن هم في عز الزنقة بيبقوا رجالة وبيثبتوا نفسهم أكتر من مرة، ومش ده أول موقف أو آخر موقف يبقوا فيه. النهارده أنا عندي كلام، يعني هو الكلام اللي هقوله النهارده إحنا شفناه النهارده في التكتيك بتاع الشغل في اللعب. النهارده في أفكار جديدة كولر عاملها. الأفكار الجديدة اللي تمت النهارده في ماتش طلائع الجيش متلاحظة جدا في أداء النادي الأهلي في التكتيك بتاع اللعب. الافكار الجديده اللي هو بدا يخلقها للعيبه بدات تتنفذ فعلا في ارض الملعب. غير ان اكتر حاجه فعلا بسطاني شخصيا ان وسام ابو علي المهاجم الصريح بتاعنا بدا ان هو ياخد دوره، وبدا ان هو يندمج مع الفرقه بشكل ممتاز. بالراي انا الشخصي وسام ابو علي افضل مهاجم حاليا موجود في الاهلي. تمام كده. كهربا موديست كده كده ماشي خلاص، بس انا من رايي ان كهربا ما يجيش حتى 50% من وسام ابو علي. انا ده رايي الشخصي. هتقول لي ليه؟ طيب هقول لك انا ليه. هقول لك تابع تحركات وسام ابو علي في الاهداف، تابع تحركات وسام ابو علي عموما واللعب ماشي. لو خدت بالك، طب انت ممكن تقول لي هقعد اتابع طول الماتش، هقول لك على لقطتين ثلاثه شفتهم مهمين جدا. الهدف الاول بتاع وسام ابو علي في الداخليه، اول ما حسين الشحات بدا يتجه ناحيه الخط بتاع الاوت اللي هو عند المرمى، تمام، بدا ان هو ياخد الاتجاه الموازي لحسين الشحات، لان هو بنسبه 99% هيلعبها بشكل عرضي، فبالتالي هو اول ما يعمل اللمسه بتاعته خلاص هدف. الا لو حسين الشحات فكر ان هو يعملها في الزاويه الضيقه، ودي هتبقى صعبه جدا، لكن بنسبه كبيره هتتلعب عرضي. فبالتالي تحرك وسام ابو علي اتحرك في المكان المظبوط، الكره جات له لمسه واحده جت جول، فده تحرك يعني بالنسبه للمهاجم هو تحرك ذكي جدا. تمام. الوحيد اللي كان متحرك في المنطقه ديت هو، فده تفكير مهاجم. خد بالك من اللي هقوله كويس. تعالى للماتش بتاع طلائع الجيش، بص على الهدف بتاع امام عاشور كويس جدا. الهدف بتاع امام عاشور ال 99% ان ده يجي هدف، وان هو يخلق مساحه لامام عاشور ان هو يفرد نفسه وان هو يشوط الكوره بالمنظر ده. تمام. هتلاقي وسام ابو علي راجع على الهدف، وهتلاقي كلامي مظبوط. وسام ابو علي خد المدافعين كلهم ودخل بيهم المنطقه. مجرد ما دخل بيهم المنطقه فضى مساحه كبيره قدام المنطقه ان حسين الشحات يعدلها لمين؟ لامام عاشور. حلو كده. امام عاشور اول ما عدلت معاه وشاط كان كده كده كل المكان قدامه فاضي، لا في حد ضغط عليه ولا في مدافع قدامه بينه وبينه متر او مترين، فبالتالي ممكن تخبط فيه، ولا اي عقبه خالص. شاط الكره مظبوط، ركنها في الزاويه المظبوطه، خبطت في القائم ودخلت جول. لكن اساس الهدف ده ايه؟ لو رجعته هتلاقي كلامي صح، هتلاقي بسرعه مره واحده وسام ابو علي خد المدافعين ودخل يجري بيهم فين؟ في المنطقه، فالمساحه كلها اتفضت لامام عاشور. ثالث نقطه بقى وثالث تحرك فعلا عجبني، الهدف بتاع وسام ابو علي، الهدف الرابع في طلائع الجيش، اللي الكابتن طاهر محمد طاهر اللي احنا مش شايفينه بقى لنا فتره، مش عارف كان في فرنسا ولا ايه، كان بياكل كبده. المهم رفع له الكوره نزلها على رجله، بصراحه حاجه تحسب له. تمام كده. رفعها نزلها على رجله وسام ابو علي. الكوره اتاخدت من وسام ابو علي فيرست تايم في الشبكه بطريقه بصراحه ممتازه، ما فيهاش ولا غلطه، لدرجه ان هو فاجئ المدافعين وفاجئ حارس المرمى نفسه. فمن وجهه نظري امام عاشور كان ممتاز جدا في ماتش الداخليه. حسين الشحات كان ممتاز جدا، ياخد 10 من 10 في ماتش الداخليه. وسام ابو علي خليكم فاكرين كلامي كويس، هيبقى من افضل المهاجمين اللي جم النادي الاهلي. انا ما بقولش الافضل، بس هيبقى من افضل المهاجمين اللي جم النادي الاهلي. تحركاته ممتازه، الهيد بتاعه ممتاز. تمام. الفيرست تايم بتاعه بصراحه فظيع، بيركز جدا جدا في المرمى، تركيزه متواصل على طول وسط اللعب، مش بيسرح. الضغط بتاعه العالي على المدافعين بيغلط المدافعين كتير، لان هو بصراحه بيلعب بعقله، واللعيب اللي بيلعب بدماغه ده وبيفكر كويس قبل ما بيعمل اي قرار او ما بيتخذ اي قرار، بصراحه ده اللعيب اللي بيبقى ليه فرصه اكبر ان هو يتطور من نفسه اكتر من كده. باذن الله ان شاء الله نشوفكم الماتش الجاي والتحليل بتاع الماتش الجاي
مع الاهلي. وان شاء الله عندي لكم فيديو مهم بكره، صفقه محدش فيكم كان يتخيلها غير اللي بيتكلموا فيه في الاعلام خالص. ديت صفقه جديده، مهاجم سوبر الاهلي عايز يجيبه عشان ان شاء الله كاس العالم للانديه باذن الله. المهاجم ده مهاجم افريقي، بس لسه ما حدش متاكد قوي من الخبر، بس انا هتاكد لكم من الخبر، هطلع اقول لكم الخبر وانا متاكد منه، وهيبقى ان شاء الله احنا اول ناس زعنا الخبر ده. على فكره انا لما قلت لكم على يحيى عطيه الله وعلى يوسف ايمن، عايزك ترجع تشوف الحلقه انا منزلها امتى، وهم لسه مأكدين الخبر ده امبارح. تمام، شوبير لسه قايله امبارح. تمام، وجميع القنوات بتاع اون تايم سبورت ذاعت ان الخبر ده امبارح. انا اللي قلت لك على الصفقتين دول، ارجع شوف الحلقه، هتلاقي الحلقه من 5 ايام او 6 ايام. انتظرونا بكره ان شاء الله حلقه مهمه جدا عن الصفقه الجديده للاهلي. عايزك تعمل شير ولايك وسبسكرايب وتدعمنا بكومنت جميل كده منك، وباذن الله تشوفوا كل جديد معانا على القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.